صباح الخير ومساء الخير، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وبصحة جيدة. هذا الفيديو هذا كيف ما شفتي في العنوان وكيف ما شفتي في ال miniature، واحد السائحة مغربية او لا يوتيوبر مغربية كتسافر حول العالم، كدير فيديوهات، كدير فلوغات، كتنشرهم على يوتيوب. قررت باش انها تمشي لمصر تكتشف حاجات جديدة في مصر، ولكن اكتشفت حاجة اخرى في مصر اللي هي التحرش، او لا كاين اللي كيقول لها المغرب فيه السحر، كل واحد شنو كيقول. المهم هادشي اللي غادي تشوفوا في هذا الفيديو هذا، داكشي علاش كنصحكم باش انكم تفرجوا في الفيديو حتى الاخر وديروا واحد ال like من دابا، تشترك في القناة باش دائما يوصلك الجديد، وما تنساش خلي الراي ديالك في les commentaires شنو بان لك في التصرف اللي دار واحد الشخص اللي قال لها المغرب فيه السحر او لا قال لها عندك تسحري ليا. خلي الراي ديالك في les commentaires شنو بان لك في التصرف هذا، ونبداو الفيديو على بركة الله. بس انتوا الحلاوة عندكم زيادة والله، سوا سوا ولا بيبي ستار. ملي النهار الاول ديالنا المسار بالضبط في القاهره، اول حاجة غنشبروا اوبر. نعم غنشبروا اوبر وغنمشيو لواحد البلاصة مزيونه. السلام عليكم اوبر، ساره. نعم انا ساره. ما تخليش حد يضحك عليك. هذه النصيحة الاولى اللي عطاها اوبر، يعني ما تخليش شي واحد يضحك عليك. حبيبي ما احنا كلنا في الهوا سوا. شكرا، مع السلامة. زعما بالناس، ولكن ماشي على ماشي عامر. ها السلام عليكم. شكرا. شوفوا شنو عندنا. واحد النقطة دابا، انا راه ما كنقولش بلي راه كاملين المصريين كيتحرشوا، كاملين المصريين كيقولوا بلي راه المغرب فيه السحر. اي دولة فيها الخايب وفيها الزوين، مصر براسها راه فيها السحر. داكشي علاش انا كنقول لكم من هذا المنبر، المصريين راه خوتنا وفوق راسنا، وكنحبوا المصريين ونحبوا الجزائريين ونحبوا التوانسة ونحبوا كلشي. كملوا الفيديو. عندهم هنايا المهم ال souvenirs طبعا، ام كلثوم، عبد الحليم حافظ. كنسمع شي موسيقى، نمشي نشوف شنو كاين تما. السلام عليكم. مغرب. مغرب؟ نعم. مراكش؟ لا، تطوان، تطوان في الشمال. كازابلانكا، Egypt good. شكرا. دائما هادو كتلقى عندهم ديك الكرش، كتلقاهم كيعرفوا يشطحوا، عزيز عليهم النشاط. هو هنا، ماذا هنا؟ كافيه. كافيه، باش زي عرس. زي عرس. العروسة العروسة الماظه. تعالي عروسه. العروسة. صافي وقفت الحيحه. لا لا مغربية. You look Egyptian. شنو؟ Money today؟ الله يسهل عليك. انت اكيد movie star يعني. انا movie star. والله سوا سوا ولا movie star. انت منين؟ انا من المغرب. Morocco. La même égyptienne. Égyptienne. نعم. طب نفس الشيء. اختلاف الكورة بس، انتوا الحلاوة عندكم زيادة والله. اختلاف الكره فقط، بس انتوا يعني الكره كويسة في المغرب وكويسة هنا. بس هو بابا فاتح محل حلواني هنا. بابا؟ بتاع بسبوسه يعني حاجة حلوة. No شتي يعني تريد. بصي طيب ناخد فوتو. ناخد فوتو ان شاء الله. طلبات عندهم باسل واخا هكاك. نمشي من هنا. من هنا. مساء الخير. اتفضلي، عاوز تسالي على ايه؟ انا بتجول اشوف ماذا هناك. المغرب؟ من المغرب. ناس بس رباط كذا جديد مراكش طنجة. لا ولا واحدة. تطوان تبارك الله عليك. الحاجة اللي لاحظتها بزاف هو ان المصريين كيشربوا الشاي في هذاك ال sachet. بس عرفتي تطوان كيشربوه في ال sachet، زعما ما كيديروش الشاي بحالنا، بحال المغرب كيديروا في البراد والكيسان، كيشربوا ديك ال sachet كيديروها في الماء السخون وكيشربوا الشاي. هادو طلعوا. شكرا بارك الله فيكم. ياك شفتوا التعامل ديال الناس معنا شحال طيبين. السلام عليكم. صوره؟ صوره. شكرا. Nice. You're welcome. شكرا. ما عرفتش ديك الهضرة اللي كيقولوا لي لا حدي راسك في مصر ما يخلوكش تصور. الناس كلشي طيبه، الناس كاملة ظريفة وما كيكون حتى شي مشكل. واخا c'est vrai que انا باقا شوية حشمانه. المغرب. انا باقا المغرب. بدينا في التسوق. ساعة نايم ساعة 3 كشري. طيب. ماء. Drink. ماء. لا، no drink، drink blueberry. Blueberry. كم السعر؟ 30 25. 25. OK، بعدها الحشو 30 25، يعني خليه 5 دراهم او لا 30 25 يعني 5 دراهم 6 دراهم، ماشي شي حاجة كبيرة. مع فاميليا جات جوع ياك، كنظن خصنا ناكلو شي حاجة. Sugar cane، mango juice، orange، strawberry، guava juice. كل شيء. كل شيء. Watermelon، بطيخ. بطيخ. بالمصري بطيخ. بطيخ. بال English watermelon. وبالمغربي. المغربي ايه؟ المغرب؟ دلاح. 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 انتوا تقولوا دلاح. دلاح. والخليجي يقول حبحب. احنا ما بنقولوا الحبحب. قولوا احنا ما نقولوا الحبحب. قولوا دلاح، قولوا دلاح. احنا بنقولوا دلاح. دلاح دلاح. دلاح دلاح. لا معسل الدلاح. يلا حاخذ شيء. دايما واحد دلاح. لا مش دلاح، انا اشوف شنو عندك. اي حاجة من اللي هي المانجا، البطيخ، الفراوله 30 50. OK. مانجا. نفسي. لا ده هي عندنا. لا بصور نفسي. شكرا. دلاح. الان تقول الحاجة الزوينة في هذا الفيديو بعدا هو انه طرق القران في المحل ديالو، هذه حاجة زوينة. البطيخ هو الصغير مش الكبير. احنا اللي مخالفين، عيب. مصر هم يسموها ام الدنيا ليه؟ والمغرب ابوها. المغرب خلاص قرب. 100. تمام. لذيذ. بناني ولا شريف؟ بنان ولا شريف؟ عندكم بيقولوا بنان ولا شريف؟ عندكم بنانين. حسنيه زي الملك. الملك الحسن، دول سلالة سيدنا الحسن. نعم نعم. انت حسنيه. عندكم الملك شاب ونظيف وجمال ليه؟ عشان فيهم من اهل البيت. انت بتعرف. ساره. ساره؟ ساره. الله اقول لك لا ساره. لا ساره. شكرا شكرا. هي البلاصة اللي جيت لها وهو السيد الطيب اللي عطاها لي. شكرا، مع السلامة. على هذا. تعالي بقى نقعد هنا شوية. انا عايزه اتمشى. هذا عايش في عالم اخر، هذا ما عايش في مصر. تعالي نقعد هنا شوية. منورة مصر والله. شكرا. منورة بيك. بارك الله فيك. من المغرب. اهل المغرب اخواتنا. شكرا شكرا. هاد العصير بحال اللي شبرتي المانجا كما هي وطحنتيها كيف ما هي. السلام عليكم. مش عندك نعناع؟ مستحيل يكون عندك نعناع. شكرا. بس يلا شربت العصير لسه. OK شكرا، بارك الله فيك. طب شوفي عندي مجموعة هدايا. انا لسه وصلت اليوم، يعني باقي اللي حضور. شكرا، بارك الله فيك. غنشري ان شاء الله الحاجات، ولكن ماشي دابا حيت هذا غير النهار. تنصب عليكي بقى؟ تنصب عليا. نصاب صريح، اكبر نصاب في سيدنا الحسين. اسمك. مرحبا مرحبا بكل النصابه. باش انت تنصب عليا كمصري وانا ننصب عليك كمغربيه. عادي ننصب على بعض. هذا كيعترف براسو بلي راه نصاب. مفيش مشكلة، انا نصاب صريح. انت خليني اشوف. هدايا جميلة على فكرة بعمل. مع السلامة. انا اعطيتك فلوس. ودي هديه. لا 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 والله الدنيا عادي والله. لا لو عايزه اسمك بجيبهولك. انا لسه وصلت الان، يعني. ما حلف في يعني Egypt وما بقدر يعني اشتري اشياء الان. في مصر يا دكتورة، لو عايز اعملهم لك واجهزهم لك عادي، اي اسم اجيبه لك لاصحابك هدايا. انت دايما هنا؟ موجود. لا ما تكسر. عادي ولو اتكسر فعلا. دايما هنا. صح. عايز تاخدي رقمي عادي مفيش مشكلة، لو عوزتي اسامي تكلميني اجهزهم لك عادي. شكرا حبيبي، اذا كنت هنا حنتشوفوا هنا ان شاء الله. بحال سمعت قالت لي حبيبي ولا الله اعلم، المهم بحال سمعت شي حاجة بحال هكا، هي ما قصداش تقولها ولكن زلقات لها الكلمة هذه. وتوابل. شكرا شكرا. पैसा जेब में है नहीं। انا بصور بنفسي. هاد الكاميرا كلشي كتجي غريبة، خصو غير يقرب يشوف شنو كاين فيها. هاد الكاميرا انا كنت قرفان من نفسي. هادو شكرا. تا مصطفى، مرحبا بكم. ايمن ومصطفى اخوات. اخوات، مش شايف القرعة؟ ربي يخليكم لبعضياتكم. اللي قلت نقول لكم مصر فيها 110 مليون نسمه الناس اللي ساكنين هنايا، على هاد المتغربين كيقولوا بالمتغربين يقدروا يوصلوا لواحد 130 110. كان كيسحب لي واش غير 80 مليون نسمه اللي كاينه في مصر. غير في القاهرة اكثر من 20 مليون في مدينة، في العاصمة مدينة واحدة. علي افضل عايش شتوي. شي واحد صحح لي هذه المعلومة، انا متاكد مصر فيها غير 90 مليون نسمه. قالت لك القاهرة بوحدها مدينة عايشه فيها 20 مليون نسمه، واش هادشي بصح؟ انا ما المشكلة هادشي نيشان ما متاكدش هذه المعلومة، قالت تقدر تكون معلومة خاطئه، ما يمكنش. المهم شي واحد ياكد لي في les commentaires، يصحح لي في les commentaires. انا صراحة مصر متاكد فيها 90 مليون نسمه، ولكن القاهرة باش مدينة واحدة تعيش فيها 20 مليون راه بزاف. بارك الله فيك، تقدر تكون معلومة خاطئه هذه. مع السلامة، شكرا. Hello. واحد الحاجة اللي لاحظتها هي ان المصريين كيبالغوا في المجاملة. هذه حاجة مزيانه، فهمتي؟ كيقول لك مثلا نورتي البلد، نورتي المدينة، مصر تنورت بيك، او على راسي على عيني. دابا بحال هاد الكلمات هادو هما مجاملة، ولكن كنحس بهم انا مبالغين. مثلا واحد المدينة جيت لها واحد النهار، بحال هاد السيدة جات مثلا لمصر كيقول لها مصر تنورت بيك، واش مصر غتسناك انت حتى تجي باش تنور مصر؟ المهم كيف ما قلت في الاول ديال الفيديو، المصريين على راسنا. كملوا الفيديو. طب selfie بقى، سيلفي كاميرا. انا وانت ولا ها؟ انا وانت؟ صورة. انت دابا باغا غير نخرج من هنا، هادشي ما بغاش يتقاضى. اللي حصل ولا حاجة. خصني غير نخرج، ما قادراش نخرج. مدبزه. انت اللي هتكمل، انت اللي هتكمل. حسن كراج علال بحال هكا داير. في هذا السوق يتباع كل شيء. Yes، السوق كل حشوف حاجة، كل شيء كاين هنا. سوريا؟ سوريا؟ لا، المغرب. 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 اوعى ترقعيني بعمل، انسي، اوعي. اوعي ماذا؟ العمل. العمل؟ شي حد يشرح. بالنسبة اللي ما فهمش هاد النقطة هادي غادي نشرحها لك دابا. دابا قال لها اوعي ترقعي لي بعمل، يعني قال لها عندك تسحري ليا. هذه هو الترجمة الصحيحة ديالها، قال لها عندك تسحري ليا. العمل في مصر هو السحور، اوعاك ترقعي لي بعمل، يعني بحال كيقول لها جاية من المغرب تسحري لينا، فهمتي؟ ولكن انا متاكد بلي راه المصريين كاملين غيجوا ضد هذا السيد هذا وغادي يعتذروا، حيتاش ماشي المصريين كاملين بحال هذا الشخص هذا اللي قال هذه الكلمة هذه، ولكن ماشي مشكل. اللي حيت vraiment ما فهمتش شنو قال لي. شي واحد كي اوعاتي بالعمل، الدارجة ما تفكيتش معاها على الساك المصرية. اي حاجة بغيتيها تخيلتيها غتجبرها هنايا. الفيديو هنا غادي يسالي، كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنساش كون درتي واحد ال like، subscribe اللي تشترك في القناة، تخلي لي الراي ديالك في les commentaires، شنو بان لك في هذا الفيديو هذا، اولا شنو بان لك في الشارع المصري، التعامل ديال الشارع المصري مع هاد المغربية هادي. ونشوفكم في الفيديو الجاي.